النجم الصاعدة سابين. Hi. Hi سيرج. شو اخبارك؟ الحمد لله. جوزيف يعطيك العافية. Bonsoir. شو عم تعمل بسابين؟ انه هي شو عم تعمل فيي؟ سابين بتعقد. شو اخبارك اول؟ انت كمان؟ الحمد لله كل شيء حلو، كل شيء. متى الغنية الخليجية بدنا نسمعها بقى؟ ان شاء الله من بعد رمضان. عن جد؟ ايه.